L'exercice 4, la première partie, je compare chacun des deux nombres suivants en utilisant les symboles. On va comparer des surfaces. يعني سنقارن هنا مساحات. انتبهوا ليست عندي نفس الوحدة. خطأ أن أقارن الأعداد دون أن أعير اهتماما للوحدات. سوف نرسم جدول التحويل ونقارن وسط الجدول. نضع 3 كيلومتر في الجدول. سأضع 300 هكتومتر مربع، يعني هذا الصفر في الهكتومتر مربع هنا 300. سأحول إلى نفس الوحدة الكل في الهكتومتر مربع. أرى نفس العدد، المساحتان متقايستان تساوي 500 هكتومتر مربع. الهكتومتر مربع هنا 005. العدد الثاني 50 كيلومتر مربع، الصفر هنا وهنا 5. سأحول إلى نفس الوحدة، إما أن أحول الكل إلى الكيلومتر مربع أو إلى الهكتومتر مربع. سأحول الكل هكذا. أرى بأن القياس الأول أصغر من القياس الثاني، يعني القياس الأول أضع نقطة والقياس الثاني نقطتين، وبالتالي فهو رمزه أصغر. 15 هكتومتر مربع، 5 1 و1500 متر مربع. المتر مربع دائما أنزل قليلا وأضع القياس الثاني، 0 في المتر مربع، 0 الثاني 5 1. سوف أحول الكل إلى نفس الوحدة، إلى المتر مربع. أملأ بالأصفار. إذا العدد الأول أو القياس الأول أكبر من القياس الثاني، الدليل أن فيه 6 أرقام والثاني 4 أرقام. إذا القياس الأول هو الأكبر، أعطيه نقطتين، والقياس الثاني هو الأصغر، نقطة. 10,000 متر مربع، هذا الصفر في المتر مربع هنا 4 أصفار. 1 كيلومتر مربع، 1 هنا. أحول الكل إلى هذا المكان الذي هو المتر مربع، أصفار إلى أن أصل إلى المتر مربع. نرى بأن القياس الأول يحتوي على 5 أرقام والثاني 7 أرقام. إذا الأول هو الأصغر، أصغر. 1 ديكامتر مربع أقارنه مع 10 متر مربع. سأحول الكل إلى المتر مربع. إذا 100 أكبر من 10، وبالتالي ف1 ديكامتر مربع هي الأكبر. المقارنة الأخيرة 2000 ديكامتر مربع، يعني هذا الصفر في وحدات ديكامتر مربع. 2000 و21 هكتومتر مربع، 1 في الهكتومتر مربع 21. سأحول الكل إلى الديكامتر مربع. إذا أصبح عندي 2000 و2100. إذا 2000 أصغر، إذا القياس الأول أصغر، نقطة نقطتين، أربط، أحصل على رمز أصغر. الجزء الثاني من السؤال هو ترتيب. Je range les aires suivantes dans l'ordre décroissant. يعني سأرتب هذه المساحات ترتيبا تناقصيا، يعني من المساحة الكبرى إلى الصغرى. كي أرتب هذه المساحات بشكل صحيح، أول مرحلة هي وضعها في الجدول. سوف أضع 6 كيلومتر مربع في الجدول، 6 في وحدات الوحدة، لهذا وضعت في كل وحدة U في خانة الوحدات. إذن 6. والمساحة الثانية 550 هكتومتر مربع، هذا الصفر في وحدات الهكتومتر مربع، 0.55. ثم هذا العدد 59,000، هذا الصفر رقم الوحدات في الديكامتر مربع. في السطر الثالث سأضع الصفر الأول، الصفر الثاني، الثالث، 9 5. وأخيرا في المتر مربع، يعني في هذه الخانة سوف أكتب رقم الوحدات عشرات مئات، يعني هذا الفصل الأول، فصل وحدات البسيطة، فصل الآلاف 0 8 0، وفصل الملايين عندي فيه 5. سأحول الكل إلى نفس الوحدة. يمكن أن أحول إلى المتر مربع. تحولت إلى المتر مربع، سوف تكون الأعداد مليئة بالأصفار كما رأيتم هكذا، وأقارن. أنا أفضل أن أتوقف هنا في الهكتومتر مربع ما دام هنا أصفار. إذا أتوقف هنا، أحول الكل إلى الهكتومتر مربع. تصبح مقارنة أعداد من 3 أرقام أبسط من مقارنة أعداد كبيرة. إذا نبحث عن المساحة الكبيرة. في البداية هي أعداد تتكون من 3 أرقام جميعها. سوف أقارن بدءا من اليسار.
6 5 5 5. إذن هذا هو العدد الأكبر أو المساحة الكبيرة. ثم أمر إلى العشرات بالنسبة لهذه الأعداد التي تساوت فيها هذه الخمسة. أقول بأن 9 هي الأكبر، إذن هذا هو الثاني. ثم هذا هو الثالث والمساحة الثالثة، وأخيرا هذه المساحة الرابعة. الآن سأكتب هذه المساحات هنا في هذا السطر. 600 هكتومتر مربع كانت في الأصل 6، رأيتم 6 كيلومتر، نكتب 6 كيلومتر مربع. إذا كتبنا هاته. الثانية 590 هي هاته 59 ألفا. المساحة الثالثة 550 هي هاته 550 هكتومتر مربع، لم تتغير. وأخيرا الرابعة 508 التي في الأصل كانت 5,080,000 وحدة المتر مربع. إذا هكذا نكون قد رتبنا هذه المساحات الأربع، يعني ترتيبا تناقصيا ordre décroissant. نمر للسؤال الخامس. أضع علامة في الخانة المناسبة إذا كان العدد يقبل القسمة على 2 و3 و5. إذا ننجز كل سطر على حدة. نعرف بالأعداد التي تقبل القسمة على 2 هي الأعداد الزوجية التي رقم أحدها أو وحداتها 0 2 4 6 8. يعني لا نأخذ 1 في الوحدات ولا 3 ولا 5 ولا 7 ولا 9، هذه ممنوعة في قابلية القسمة على 2. فنضع علامة هنا لأن رقم الوحدات 4 وهو موجود هنا. رقم الوحدات 0 نعم، 3 لا، 5 لا. نمر لقابلية القسمة على 3. نقول إن عددا يقبل القسمة على 3 إذا كان مجموع أرقامهم من مضاعفات 3. يعني مجموع الأرقام إما أن يكون 3 أو 6 أو 9 أو 12 15 18 وهكذا. نعرف مضاعفات 3. إذا جمعنا 4 زائد 0 زائد 2 ستعطينا 6. إذن هذا العدد يقبل القسمة على 3. 4 زائد 1 زائد 1 زائد 0 6. إذن يقبل القسمة على 3 أيضا. 5 زائد 3 8 زائد 1 9. نعم يقبل القسمة على 3. 5 و5 و5 15. نعم يقبل القسمة على 3. الأعداد التي تقبل القسمة على 5 هي التي رقم وحداتها 0 أو 5. إذن 4 رقم الوحدات لا، 0 رقم الوحدات نعم، 3 لا، 5 نعم. نمر للسؤال السادس. اكتب العدد الكسري الذي يمثل الجزء الملون. في العدد الكسري لدينا البسط والمقام. الجزء الملون أضعه في البسط، وجميع الأجزاء ملونة وغير ملونة تكون في المقام. إذا عندي 1 2 3، 3 ملونة من ضمن 6 كلها، الكل هو 6. إذا نحسب الكل أولا، أضع في المقام 1 2 3 4، 4 في المقام، لكن الجزء الملون فقط 1. 1 2 3 4 5، 5 في المقام، لكن الأجزاء الملونة فقط 3. 1 2 3 4، 4 في المقام، والأجزاء الملونة كلها 4. إذا 4 على 4 يعني كله ملون، هذا العدد يساوي 1. نمر للتمرين الثاني. أتمم الكتابات التالية. هنا متساويات على شكل أعداد كسرية، إما ينقصون المقام أو ينقصون البسط، أو هنا ينقصان معا المقام والبسط. نعتمد في هذه المتساويات على العلاقة بعملية الضرب. إذا للمرور من 4 إلى 8 أنا ضربت في 2، كذلك 5 اضربوها في 2 ستحصلون على 10. هنا من 18 إلى 6 أنا قمت بعملية قسمة. إذا استعصى عليكم الأمر قوموا بالعمل بشكل معاكس. 6 كي أصل إلى 18 في هذا الاتجاه ضربت في 3، كذلك 12 اضربوها في 3 ستحصلون على 36. هنا سأبحث عن العلاقة بين هذين الكسرين فقط في البداية.
إذا من 9 إلى 3 العدد أصبح صغيرا، قمت بعملية قسمة. إذا من 9 إلى 3 قسمت على 3. كذلك 15 سأقسمها على 3 سأحصل على 5. وإذا أردنا أن نتأكد فنحن نذهب في الاتجاه المعاكس وأقول 3 في 3 9 و5 في 3 15. الآن سوف أشتغل بهذا الجزء. نبحث عن العلاقة بين 15 و 30. 15 ضربت في 2 أعطتني 30. كذلك 9 في 2 تعطينا 18. نمر الآن لسؤال الترجمة. مساحة CR avec E ou surface. nombre pair عدد زوجي. والآن أعزائي أنهينا إنجاز هذا الاقتراح للمستوى الرابع. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم المستمر. اضغطوا زر الإعجاب من فضلكم، وإذا كنتم لأول مرة تتعرفون على القناة اضغطوا زر الاشتراك كي يصلكم كل جديد. أترككم في رعاية الله وإلى اللقاء.